السلام عليكم ورحمة الله وأهلا وسهلا فيكم بقناتكم أحلى مواقف الشطرنج. معكم إياد رضوان. راح نشوف بهذا الفيديو تتمة السلسلة الأسطورية نقلات نووية. عم نشوف أفضل 10 نقلات في تاريخ الشطرنج حسب رأيي الشخصي، يعني راح يكون معنا 10 أدوار. عملنا 8 وباقي نقلتين، النقلة الثانية والنقلة الأولى وهي أجمل نقلة، فانتظروهم. راح نشوف بهذا الفيديو النقلة الثانية وبيضل عنا فيديو واحد وهو النقلة الأولى. طبعا هالسلسلة كلها الآن راح أعمل لكم قائمة تشغيل بعنوان نقلات نووية، راح تكون موجودة كلها، فبتدخل عليها إذا ما كنت شايفهم لا تشوف النقلات النووية جميعها. بالنسبة للتعليقات اللي بتجيني انه في صوت عصافير بالفيديو، فهذا شيء طبيعي. انا مستأجر بيت عربي او شبه عربي مثل ما شايفين، يعني في عنا شجرة بالبيت، وهي الشجرة يعني فيها اكثر من 500 عصفور، فمستحيل يسكتوا من الصبح للمغرب لأذان المغرب بصوت واحد مثل ما أنا سمعانين. إذا ما بعرف إذا سمعانين اسمعوا. فبسيطة، بدكم تتحملوا شو بدكم تعملوا، ما في مجال يعني لعزل صوتي أو هيك. فخلينا نشوف الآن شو اللي صار بهي المباراة. هالمباراة لعبت عام 1907 بين هدول اللاعبين، طبعا ما كتير مشهورين، والمباراة ما كتير مستوى عالي، ولكن يعني فيها نقلة جميلة جدا حبيتكم تشوفوها. اللاعب الأبيض هون لعب E4، فرد عليه اللاعب الأسود ب E5. الآن D4، E takes D4، C3، D takes C3، وبيشوب C4، والآن C takes B2 وبيشوب takes B2، وهذا بسموه الدفاع الدنماركي. هلا هون أنا بفضل النقلة D5. طبعا ذكرت هذا الشيء بأكثر من فيديو، كل فيديو افتتاح دنماركي بشير لهذا الافتتاح أو لهذا الخط. هون الأفضل أنك تاكل بالفيل، فراح تطلب الفيل وبالتالي راح تكسر كل القوة الهجومية، الفيل والوزير. فكش فبياكل بالملك. ممكن تظن انه الوزير الاسود راح، لا، كش من هون ومضطر يرجع بالوزير والا راح يعني ياكله بالقلعة، وراح يصير الموقف هيك والوضع جيد للاعبين. ولكن طبعا ما هذا الخط اللي صار بالجيم. هون اللاعب الاسود لعب بيشوب B4 كش، وهي ايضا ملعوبة ونقلة جميلة. الان نايت C3 وبيشوب تيك C3، وهي نقلة ما كتير جيدة، يعني تعطي أفضلية للاعب الأبيض. بيشوب تيك C3، لاحظ يعني صار في عنا فيلين قويين. الآن كوين E7، طبعا نقلة أيضا ما كتير جيدة، لأنه هون اللاعب الأسود مثل ما أننا شايفين يعني مهدد هذا البيدق وراء القلعة، فالأفضل أنك كنت يعني تلعب الحصان، منه بتنشر الحصان بتمهد للتبييت، ومنه بتحمي القلعة. فهي نقلة يعني راح تسمح للاعب الأبيض أنه يضرب البيدق G7، فما كانت نقلة كتير جيدة. ولكن أيضا اللاعب الأبيض ما لعبه وتابع بالنقلات النظرية التقليدية بالافتتاح الدنماركي، وهي الكوين على الB3، كوين على الE4، أخذ بيدق مع كش. طبعا أنا ما زلت مصر أنه الأفضل ينشر الحصان ويأمن ملكه، ما وقت الأطماع المادية. الآن ملك بيروح على الD2، والآن مهدد اللاعب الأبيض أنه يجي بالقلعة ويربط الوزير، فهون اللاعب الأسود بياخد البيدق على الG2، وأيضا هاي خطأ. هذا الصوت اللي طلع يعني دلالة على أنه بلندر أو نقلة سيئة. رح نعتمده بالقناة بشكل دائم مثل الانفجار النووي اللي رح نعتمده للدلالة على النقلة القوية. طبعا الآن مهدد القلعة، فلذلك نايت على الE2 لحتى يحمي القلعة. الآن بيلعب نايت F6، بيشوب تيكس F6، G تيكس F6، كوين E3 كش، كينج D8، روك HG1، عطينا الوزير. طبعا الوزير يعني لازم يرجع على C6، لازم يجي الوزير لهون لحتى يستطيع انه يدافع شوي عن الملك، والوضع الاسود يعني نوعا ما مقبول. ولكن هون ايضا اللاعب الاسود بتابع بالاطماع المادية وبياكل الجندي، وطبعا هي غلط كبير. الان روك E1، وايضا نقلة ما بفضلها الكمبيوتر. الان ممكن يكون في عنا كوين D6 لحتى يرجع الوزير ويحمي شوي ملكه. لاحظ يعني الانتشار السيء جدا عند اللاعب الأسود، يعني راح يحطه بمواقف محرجة. ولكن هون اللاعب الأسود راح لعب روك على الE8.
طبعا سمعنا الأصوات الرهيبة من الإشارة على أنه نقلة خاطئة، ما نقلة خاطئة، نقلة يعني انتهت الدور. الآن اللاعب الأبيض بيلعب وبربح. وقف الفيديو وحاول تلاقي النقلة. يعني بتوقع عرفت النقلة ولو مجرد إحساس، ولو ما حسبتها. النقلة هون هي النقلة النووية الثانية، والتضحية بالوزير روك تيكس E8 كش. طبعا إجباري راح تاكل. والآن النقلة الصحيحة والوحيدة على فكرة هي النايت على الD4 مع كش بالقلعة. فطبعا الملك إذا إجا على الD8 راح يكون في عنا كش مات، فلذلك الملك إجباري الآن على الF8. والآن النقلة القوية الثانية هي التضحية بالقلعة على الE8. لاحظ تضحيتين. طبعا إجباري الآن بده ياكل الملك. والآن روك على الG8 كش. طبعا الملك إجباري على الE7. والآن نايت F5 كش مات بالحصان. مثل ما انك شايف الفيل والحصان والقلعة مسكرين كل خانات الملك. فكانت مباراة جميلة جدا، رغم انها ما كتير بين لاعبين محترفين، شفنا في اخطاء كتيرة، ولكن يعني الكشمات الجميلة والتضحيتين الجميلتين بالوزير والقلعة يعني بتستحق انها تكون نقلة نووية. فان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. للتذكير يعني الفيديوهات راح تصير تعرض يوميا الساعة 7 بتوقيت سوريا. يعني الساعة 7 إذا ما نزل الفيديو معناتها ما راح ينزل اليوم فيديو. فإن شاء الله بنحسن ننزل كل يوم فيديو، ولكن على الساعة 7 حصرا، حتى يكون في شوية تنظيم بنشر الفيديوهات. راح يكون في تطوير للقناة قريبا إن شاء الله، فتابعونا ولا تنسوا الاشتراك بالقناة. راح يكون في بطولات ومسابقات. والسلام عليكم ورحمة الله.